الاسعد ال club حياته. انا نقول لهم club معناتها الاسعد كي خرج من ال club الاسعد مات، مش ما ماتش توا الاسعد. قل له من نهار اللي خرج من ال club قال لي معناتها حبيت نخرج من باب الكبير. الله هو هذاك مكتوب وكل ما هو نقول الاسعد مات من وقتها. ذيب ذيب بالحق ذيب انسان. شفت النواره كي تذوب هكاك كي خرج من ال club مش مستوعب. جاء contrat و في الاسماعيلي المصري. انا نقول له يا لسعد صحح وقتها juste بطل من جرجيس. يقول لي يا مريم راني ما عادش بعد ال club. قال لي باش تبول على العباد راني ساقية ما عادش تجاوب، ما عادش انا ما نجمش نجاوب. راهو مع وفيت ال club انا وفيت. حتى من بعد مشي لل JSK وفرحوا بيه وكل شيء. فما ماتش وقتها contre ال club قال لي واقف، قال لي شوف فيهم ما نجمتش. قال لي JSK معناتها l'équipe نتاعو الام وكل. قال لي ما نجمتش وبطل déjà قد وقام. قال ça y est وفات الكورة ما عادش كورة. معناتها مش تقول لك تو واحد جاتو الاسماعيلي المصري كان ينجم يقول لك هكا باش نخرج وقتها شنو هو ليه معناتها روحه كانت في ال club وقال لهم مات في على خاطر ال club.